واو ايه التهريج ده؟ جبنا تو جود تو جو باج. دي بقى سربرايز باج، ما بتبقاش عارف ايه اللي جواها. الشنطه دي قيمه الحاجات اللي جواها معديه ل 20 جنيه استرليني، بس احنا جايبينها ب 3 جنيه 95 وما نعرفش اي حاجه من اللي جواها، فهنفتح دلوقتي وهنتفاجئ معاكم. يا ترى اول حاجه ايه؟ تونه. ده شكل اول ساندوتش. انا متاكده ان الساندوتش ده لوحده بسعر الشنطه كلها اللي احنا شاريينها. بس شكله حلو قوي، يعني هو في تونه كورن، ده في كورن كتير جدا، دول حاطين كميه رهيبه تونه، بس انا ما كنتش عايز اكل تونه. حلو. وعايزين نقول لكم ان الساندوتش ده لوحده كان ب 5 جنيه و60، يعني اغلى من الشنطه كلها. تاني حاجه بقى معانا ده بيض. انا حاساه بين الجبنه وبين البيض، انا مش فاهمه ده ايه. بيض. الله، هو ريحته الله. اصلا انا ما حسيتش بريحه بيض فيه خالص، فهو شكله حلو. تحفه ده جدا، والمنظر ده تحفه قوي. وده كمان كان سعره 5 جنيه 60. اما ده تالت واحد. هو كله صواريخ كده. لا ده اخر واحد في الصواريخ. ده شكله كده بيقول ان هو تشيز. ده شكل الساندوتش، هو فعلا ساندوتش جبنه. حلو قوي. ده ساندوتش بيتي قوي، فكرني بالسحور. ده برضه سعره 65. 65. اللي جايين اتنين زي بعض، سبايسي تشيكن ب 2 جنيه ونص. ده هو اصلا محطوط متقطع اتنين. بسم الله. هو طعم التشيكن خفيف قوي، مش باين يعني تقريبا. ده طعمه صينيه بطاطس بالفراخ عشان فيه بصل. ده اقل واحد فيهم. لا ده ما عجبنيش قوي، بس في منه اتنين. انتوا متخيلين كميه الحاجات؟ ده عيش، ده اكيد مش هنفتحه. بريوش اللي انت بتحبه. بريوش. ده لوحده سعره 1 باوند 95. هندوقه بقى. تدوقوا ليه؟ هندوقه. ريحته حلوه. واخر حاجه معانا تشيز سالاد، ساندوتش جبنه، في خس وفي طماطم شيدر وخيار. وخيار، بس توست بقى. ساندوتش محترم، حجمه كبير الى حد ما. بسم الله. مروان لازم يتاكد لو الحاجه جوه فريش ولا لا. والله ستيل فريش. ده برضو يعني سيمبل عادي جدا. يعني تشيز ساندوتش معاه شويه سلطه. حلو، يعني ساندوتش جبنه. ده بكام؟ ده سعره 4 جنيه 70، يعني برضو اغلى من الشنطه كلها. انت عارف كده اوفرول الحاجات دي بكام؟ كام كده؟ 30 باوند. 30 باوند دفعنا فيهم 3 جنيه 95، يعني 4 جنيه تقريبا. ديل. ودي سلسله جديده عملناها، هتبقى كلها من الشارع ومليانه الشنط دي. فاكتبوا لنا المره الجايه عايزين تشوفوا حاجه حادقه ولا حلوه، حاجه بتتاكل ولا بتتشرب. ودلوقتي هنفتح معاكم شنطه تانية جبناها من نفس المحل، بس استنوا الفيديو الجاي.